السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحة هانية. اليوم غادي ندير واحد الدرس في السادس، في المستوى السادس ابتدائي. ولكن قبل ما نبدا في الدرس خاصني نفتح واحد القوس مهم ومهم. بغيت نهضر على هاد المدة اللي دايرها الوزارة باش الناس يقراو، ولكن للاسف ماشي كلشي كيقرا. بغيت نقول للدراري والبنات اللي ما كيراجعوش انه راكم غادي تدخلوا على الفروض، غادي تدخلوا على الامتحانات، ما غاديش تدخلوا والاساتذه غادي يشرحوا لكم هاد الدروس اللي كاينين دابا. راه الدراسه عن بعد، راه بحال قلتي دابا نتايا جالس في الدار وانتي جالسه في الدار راه كتقراو عن بعد. راه الحمد لله حنا دابا في 2020 راه كلشي متوفر. مشيتي الفيسبوك كاينين دروس، واتساب كاينين دروس، يوتيوب كذلك، في لي سيت كاينين، وفي التلفازه. ما يمكنش يكون هادشي كله وحنا معوض ما نشدو التليفون ولا الطابليت ولا الاورديناتور وغادي نبقاو نتفرجوا في شي حاجه اخرى. راه خاصنا نقراو. دير راسك ودير راسك بحال كاينه في القرايه. نهار اثنين داخله مع، مثلا داخله مع، ولا داخل مع 9 حتى 12، ومن مثلا من 2 ل5 دير راسك سد عليك في البيت ولا في الصالون ولا فين ما في الدار. جلس وقرا، وجلسي وقراي. راه غتدخلوا على الامتحانات. راه كنعاودها، ما يجيش شي واحد يقول لك لا انا راه ما فهمتش، انا ما كانش كيف اني نراجع، ما كانش كيف نديروا مسائل. خاصني نركز على هذه القضيه بزاف. الدراري واولياء الامور يكونوا حاسمين في هذه القضيه. ولادكم ما يخرجوش، شدوهم في الدار يحفظوا ويراجعوا كلشي يحفظ. راه الا زدنا علينا شي حاجه راه ما خاسرين والو، ما خاسرين والو. دابا انا هاد الدروس اللي كندير دايرهم دابا حاليا دايرهم الابتدائي، ولكن راه كاينين ناس كبار اللي ما عارفينش هاد الدروس اللي كندير فيهم انايا. راه كاين الناس اللي ما عارفينش علاش نهار مثلا كاينين الناس اللي ما خدامينش. ما كنهضرش على الناس اللي كيخرجوا اضطرارا للخدامي ديالهم، كنهضر على ربات البيوت اللي جالسه في الدار وعندها واحد المستوى في الفرنسيه اللي هو ضعيف ولا متوسط. ما فيها باس. انا براسي نيت راه كندير هاد الدروس وكنراجع معكم نيت انا وكنستافد نيت انا براسي. يعني ما فيها باس. عوض تشدوا التلفازه ولا تشدوا تبقاو تقابلوا الاخبار السلبيه، تبقاو تقابلوا نامبورط كوا. هاد الفتره الدراسه ديال الدراري والبنات، والدراسه كذلك لكم نتوما اولياء الامور الامهات والاباء. خذوها فرصه مثلا تعلموا مثلا. خذي 2 كلمات 3 كلمات في الفرنسي وفي الانجلي زيديهم، ما خسره والو. تعلموا صافي. المهم هاد الفتره ما تدوش بنادم جالس وصافي جالس شاد يديه وجالس لا. هذه النقطه الاولى تاع الدراسه كنركز عليها الناس يقراو. تاني حاجه، في خضم هادشي اللي واقع، ديال خاصنا نغسلو خاصنا نعقمو خاصنا نديرو. ما فكرناش انه الماء كنضيعوه بواحد الطريقه اللي هي مبالغ فيها. خاصنا نتعقمو، خاصنا نغسلو يدينا كل مره بالصابون وبالماء، ولكن ما خاصناش نطلقوا الروبيني. ما خاصناش ما عندنا ما يدار نسيقوا الدار يوميا نسيقوا لا. غادي نديروا التعقيم ولكن بواحد الطريقه مقننه. ماشي نداوي واحد الحاجه ونطيحوا في الماء حتى هو يخصنا. هاد القضيه بغيت نهضر فيهم بجوج. هاد القضيه ديال الدراسه والقضيه ديال الماء. الله يرحم لكم الوالدين. كفانا استخفافا ونعطيو نتعاملوا مع هاد الامور بجديه. لا القرايه ولا الماء ولا حوايج اخرين. انا الا فتحت القوس غنبقى نهضر ما غاديش نسالي. المهم ما علينا، انا نسد القوس. اليوم عندنا الدرس ديال لا كونجيغيزون ديال السادس ابتدائي. الوحده الخامسه بطبيعه الحال باقين في الوحده الخامسه. عندنا savoir conjuguer les verbes pronominaux au présent et au passé composé. هذا مقرر في المستوى السادس ابتدائي. عندنا في هذا الدرس عندنا جوج ديال الازمنه. وشنا هو لوبجيكتيف؟ اشنا هو الهدف؟ لوبجيكتيف اشنا هو الهدف من هذا الدرس؟ خاصنا savoir conjuguer، خاصنا نعرفوا كيفاش نصرفوا الافعال لي فيرب برونومينو في لو بريزون
et le passé composé. غادي نشوفوا quelques phrases. هاد les phrases خاصنا نلاحظوهم les phrases pardon خاصنا نلاحظوهم مزيان، نشوفوا لي فيرب كيفاش جايين هاد الافعال اللي انا مسطره عليهم راه باينين، وباش نفهموا اكثر كيفاش خاصنا نصرفوا. A. Les enfants se bousculent sur les manèges. B. L'actrice s'est évanouie. C. Vous vous êtes penché pour ramasser les ordures. D. Les spectateurs se sont couverts la tête. لاحظوا هاد الجمل مزيان ونشوفوا الأسئلة اللي عندنا. Observez les phrases. Mettre les verbes à l'infinitif. À quel groupe appartiennent-ils? Qu'ont-ils de particulier? Lire la phrase C. Combien de fois vous est-il répété? غادي نرجعوا لي فراز الجمل ونشوفوهم مزيان. نشوفوا هاد الافعال اللي عندنا هنايا se bouscule, s'est évanoui, est penché, se sont couverts. نشوفوا شنو هو الانفينيتيف ديالهم وشنو هما لو جروب اللي كينتميو ليهم. عندنا se bouscule و être penché مصرفين لينا باردون هما مصرفين في لو بريزون دو لانديكاتيف ياك في الجمله لا se bousculer مصرفه في لو بريزون هنا se bouscule مصرفه في لو بريزون سي بون. المهم هنايا غادي نتعرفوا عليهم اكثر. المهم هنايا se bousculer se pencher هادو بجوجهم premier groupe, s'évanouir deuxième groupe, se couvrir troisième groupe. اشنو كنلاحظوا في هاد الافعال كاملين؟ عندنا 4 الافعال. هاد 4 ديال الافعال اش اللي سابقهم؟ ils sont tous précédés du pronom se. c'est un pronom réfléchi. هاد se c'est un pronom. كلشي هاد الافعال مسبوقين لينا بسو. سو هادو هما لي فيرب برونومينو. وهنايا سو حيت درنا لابوستروف حيت عندنا ان او فوايل خاصنا نديرو ابوستروف هنايا. وعندنا هنايا سو كلهم كي سابق لو فيرب سابقو سو. se bousculer, se pencher, s'évanouir, se couvrir. Qu'ont-ils de particulier? هاد القضية كلهم مسبوقين لينا بسو. On va lire la phrase C. Combien de fois vous est-il répété? هاد la phrase C هي قلنا vous êtes penché pour ramasser les ordures. شحال مرة تكرر عندنا هنايا vous؟ تكرر عندنا 2 fois. De combien de parties sont formés les verbes en couleur? À quel temps est le verbe de la phrase A? À quel temps sont les verbes des autres phrases? Quel est l'auxiliaire utilisé? Compare les verbes des phrases C et en quoi sont-ils différents? هنايا عندنا هاد الأسئلة. Les enfants se bousculent sur les manèges. De combien de parties sont formés les verbes en couleur? ها هي 2 parties. هادي الأولى ها الثانية 2 parties. s'est évanoui, est penché, se sont couverts. 2 parties على حساب la conjugaison تاني. À quel temps est le verbe de la phrase A? هاد la phrase A عندنا se bouscule. عندنا ENT باش غنعرفوا حنايا إنا زمان مصرف لينا لو فيرب سو بوسكولي. غادي نشوفوا لي تيرمينيزون. عندنا هنايا ENT دونك في لو بريزون. نشوفوا السؤال الاخر شنو قال لينا. à quel temps sont les verbes des autres phrases? les autres phrases مصرفين لينا في le passé composé. le passé composé là s'est évanoui, est penché, se sont couverts. اشنا هو لوكسيليير اللي استعملنا هاد الافعال الثلاثه بي و سي و دي؟ s'est évanoui, est penché, se sont couverts. اشنا هما الافعال اللي باردون لوكسيليير اللي صرفنا هاد الافعال به. علاش كنقولوا اوكسيليير؟ دابا 2 اوكسيليير عندنا في الفرنسيه avoir و être. علاش سميناهم اوكسيليير؟ مساعد.
ديما في لي طون كومبوزي. بون عندنا لي طون سامبل وعندنا لي طون كومبوزي. لي طون سامبل بحال لو بريزون بحال لو فيتور بحال لامبارفي. لي طون كومبوزي ملي كيكون عندنا لو بارتيسيب بلس لوكسيليير سي بون. هنايا كنسموه اوكسيليير حيت كيعاوننا. بحال دابا عندنا واحد الفعل، كيفاش خاصنا نصرفوا هذا الفعل؟ خاصنا واحد لوكسيليير، واحد المساعد، يا اما يكون افوار يا اما يكون اتر. داكشي علاش سميناه اوكسيليير. بحال لي فورس زوكسيليير هي القوات المساعده. اوكسيليير كتعني لنا مساعد. لي زوكسيليير افوار و اتر كيعاونونا باش نصرفوا لي فيرب في لي طون كومبوزي. الا ما كانش هاد افوار و اتر ما غاديش نعرفوا نصرفوا شي فعل في لو باسي كومبوزي. داكشي علاش سميناهم الازمنه المركبه. يعني كومبوزي مركبه من ماذا؟ مركبه لينا من لو فيرب لوكسيليير. اين اوكسيليير استعملنا هنايا لوكسيليير اتر. هاد لوكسيليير اتر هو اللي كنستعملو باش نصرفو لي فيرب برونومينو. لي فيرب برونومينو وقت ما شفتو شي فيرب فيه هاد سو بوسكول ولا سيت ايفانوي ولا بزاف ديال الافعال، هنايا كنعرفوا بان il s'agit d'un verbe pronominal. هنايا pronominal في singulier و pronominaux في le pluriel. سي بون. هاد الافعال كاملين مصرفين لينا هادو اللي كنقول هما كاملين مصرفين في مصرفين مع l'auxiliaire être. هاد c'est évanoui penché couvert مصرفين في l'auxiliaire، مصرفين مع l'auxiliaire être. علاش هنا ما قلناش اوكسيليير؟ حيت هذا لو بريزون، هذا سي ان طون سامبل، ما غاديش نستعملوا لوكسيليير هنايا. لوكسيليير كنستعملوه الا غادي نكونجوغيو واحد لو فيرب في واحد لو طون اللي هو كومبوزي. خاصنا نفرقوا ديجا بين طون سامبل و ان طون كومبوزي. هادو في لو باسي كومبوزي. ولوكسيليير اللي استعملنا هو اتر. نمشيو نشوفوا الاسئله تاني شنو بقى لينا. كومبار لي فيرب دي فراز سي. نمشيو لا فراز سي اشنو فيها؟ Vous vous êtes penché pour ramasser les ordures. Vous êtes penché pour ramasser les ordures. Le pronom vous est répété 2 fois. تعاولينا 2 مرات. Ou D, la phrase D, les spectateurs se sont couverts la tête. Se sont couverts la tête. هنا عندنا se sont. هنا عندنا vous هنا عندنا se sont. اشنو خاصنا نديرو هنا القاعده؟ À la première et à la deuxième personne du pluriel, on double les pronoms. Nous sommes penchés. Vous êtes penchés. C'est bon? La première ou la deuxième personne du pluriel, شنو هما؟ هي nous ou vous. كنقولوا nous. Vous. Nous sommes penchés. Vous êtes penchés. À la troisième personne du pluriel, il y a il avec S ou elle avec S, on emploie ce. Ils se sont couverts la tête. عندنا se sont couverts la tête. هذا هو سو اللي كيكون في لو فيرب برونومينال. هنا كنقولوا نو الا كانت عندنا نو، فو الا كانت عندنا فو، و سو كنديروها الا كانت عندنا il. نمشيو لي زيكزارسيس. هاد لي زيكزارسيس غادي كيما ديما ليكزارسيس غنخليهم في لا بارتي الثانيه، وغنتعرفوا اكثر على هاد لو فيرب برونومينال، كيفاش كيكون، امتى كيكون لاكور، امتى ما كيكونش لاكور اون جونغ اون نومبر. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا ديجا لي طون سامبل لي طون كومبوزي. خاصنا نردوا ليهم البال. الحاجه اللي خاصها تكون في راسنا ان لي فيرب برونومينو الا غنصرفوهم في لو باسي كومبوزي كنستعملوا لوكسيليير اتر ماشي لوكسيليير افوار. الا كانت عندنا نو كنقولوا نو ماشي كنقولوا نو سو. فو il avec s سو. غادي نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الثاني اللي غادي نديرو فيه لي زيكزارسيس ونفهموا اكثر. في امان الله، ونتمناو ان نتقيدوا بالنصائح ونتقيدوا بالمسائل اللي هضرنا عليهم. الماء والقرايه ركزوا عليهم. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم.